كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. يروي الشيعة في كتبهم عن جعفر الصادق أن من علامات الإمام أنه أشجع الناس، في حين أننا نراهم يصفون عليا رضي الله عنه بالخزي والعار والجبن وحاشاه رضي الله عنه، فقالوا أنه وضعوا الحبل الأسود في رقبته وجروه للبيعة كالجمل المخشوش، وأنهم أجلسوا في بيت 25 سنة محبوس في بيته مغتصبين الخلافة منه، وأنه كسر ضلع زوجته ولم يدافع عنها أو لم يدافع عن نفسه فيما مضى، وقصروا ضلعها وأسقطوا جنينها، قتلوا ولد محسن أمامه ولم يدافع عنه، وأدخلوا المسمار في صدرها ولم يدافع عنها، ويقولون أنه اغتصب فرج ابنته، ذاك فرج غصبناه، ورواية صحيحة المجلسي في مرآة العقول من زواج عمر من أم كلثوم، ولم يدافع عن ابنته. فأي خزي وعار تصفون به علي بن أبي طالب أيها الشيعة، ثم تزعمون أن من علامات الإمام أن يكون أشجع الناس. إلى عقلاء الشيعة. ها